وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي صدق الله.